السلام عليكم الدراري، السلام عليكم البنات. فيديو جديد، فيديو اليوم كما تشوفوا في ال miniature او الصورة المصغرة تقييم حسابات ال YouTubers. وقبل ما نبداو ما تنساش like واشتراك، ويلا نبداو. اول YouTuber عندنا الاخوان هو ال YouTuber حشونة. المهم غادي نكتبوا ال ID تاعو وغادي نشوفو وغادي نقيموه بالطبع. المهم راه ما متاكدش واش ال ID تاعو ولا ماشي تاعو، ولا حيت عنده زوج كونطات، واحد قديم وواحد جديد. المهم غادي ندخلو نشوفو ونقيم كما كان، واش قديم واش جديد. باش بلا ما نطول عليكم الدراري في تقييد ال ID غادي نشرع الفيديو. حاليا الاخوان دابا راه دخلنا ال ID. المهم كما كتشوفوا مع الاسف راه ال ID قديم تاع compte القديم. المهم بين ندخلو ونشوفو ونكتشفو مورا ديك الساعة بين نقيموه. المهم اللايكات 3000 مزيان. المهم اللبسه باقي ما شفتها بلاتي دير واحد شوية. المهم كنقيمو 7.5 على 10. حاليا الاخوان دابا بننتقلوا للحساب الثاني وهو تاع زين. المهم غادي نكتبوا ال ID وغادي ندخلو نقيمو. باش بلا ما نطول عليكم الفيديو غادي نشرعو. حاليا الدراري دابا هذا هو ال compte تاع دراغونوف، وصل ال heroic افاتار ناضي قبل يومين ما لعبش. المهم يدخلو نقيمو هادو 50 مدة طلقة رأس مزيانة، 216,000 like. لبسة الصراحة ما عجبتنيش، ما عرفتش كاع شحال بين نقيمو، ما عرفتش واقيلا شي 6 ولا شي 7. واحد عنده مزيان. اللبسة بصراحة هي اللي ما عجبتنيش انا. المهم بين نقيمو انايا بالنسبة ليا ما عرفتش شحال بين نقيمو، والله نبقى نكتشف مزيان في ال compte عند هذيك الساعة بين نقيمو، حيت صعيب نقيمو بين 6 وبين 7 ما عرفت. المهم كنقيمو 7 على 10 الدراري. باش بلا ما نطول عليكم الفيديو غادي نسرعو. المهم دابا غادي نكتبو ال compte تاع جين. دابا الاخوان هذا هو ال compte تاع جين قبل 7 ايام ما لعب، قبل 7 ايام. الافاتار داير كي بحال دراغونوف، وقيلا دارو شي فيديو ولا شي لعبه. المهم 65 في طلقه راس في المية. المهم كندخلو ليه. السماحة حتى الدراري على ال lag حيت عندي في التليفون. المهم اللبسه بندخلو نشوفوها، اللبسه هي ما بين وما بين ناضيه، لبسه عجبتني بصراحة. المهم بين عنده الاسلحة مطوره بزاف ناضي. بغيتي نشوفو هنا تقريبا ناضي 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 مزيان. المهم بين نشوفو ال compte مزيان عاد هاديك الساعة بنقيموه. والله ما عرفتش الدراري شحال بنقيمو، ولكن بلي غادي نقيمو 8 واقيلا. 8 كنقيمو 8 على 10. بس بلا ما نكتب الاخوان ال ID تاع صحراوي غادي نجي ليه غير في لوحة المتصدرين وبيلقاه باينة، ها هو صحراوي. المهم الافاتار داير تاع الافاتار تاع ساكورا. واو نتفرج في الحلقة تاع هادي فاش داير الزاكيطات هادو. المهم اللبسه ناضيه ناضيه ما اشترك راندومات. المهم ناضي بالي 703,000 لايكات. انا وصل بلاتين ناضي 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 صحراوي. المهم بنقيمو انايا 10 على 10. وإلا وصلتي حتى لهنا الا عجبك الفيديو ما تنساش دير like واشتراك. تهلاو.